بدي اسالك ليش ما في عندك كيك؟ والله الفرن اليوم ما وزع كيك. ايوه، يعني انا ارجع بعد شوي ولا اجي بكره؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اخي هيك صار حسابك 50,000، ناولنا. 25. بس ما قلت لي في احتمال يجي الكيك بعد شوي؟ اخي الكيك ما رح يجي بعد شوي، تعال عندي بكره. يعني هلا اذا انا اجيت بكره ممكن لاقي كيك ولا مثل اليوم ما بلاقي؟ يا عمي تعال بكره، اذا لقيت كيك بيكون إلك نصيب فيه، وما لقيت بيكون ما إلك نصيب. اي والله معك حق، معك حق، مزبوط كلامك. ما قلت لي قد ايه طلع الحساب؟ يا حبيبي قلت لك 50,000، 50,000، ناولني بسرعة، لك عندي شغل لفوق راسي يا زلمة. امرك امرك، لا تعصب، ليش معصب علينا؟ خلص كرم عينك. ايه بس سؤال، بتحب اعطيك اياهم 5000 ولا ألفينات وألفات؟ يعني اعطيك اياهم فرايض؟ لا حول ولا قوة الا بالله. اخي اعطيني يلي بدك اياه، يلي بدك اياه، ما عندي مشكلة، اعطيني اعطيني. تفضل. هات. العمى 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 شو قليل ذوق. ايه مو ناقص الا يضربني بعد شوي. إيه شو حكيت انا لحتى دقت خلاقه كل هالقد؟ لا عن جد مجنون وقليل ادب. ان شاء الله بتعورني تطلع على قبري. الف الحمد لله على سلامتك. ليك عملت لك شاي، بعرفك بتحب الشاي. انا حبيبتي حبيبتي والله اشتقت لكم، لك اختي اشتقت لكم. بس شو بدنا نساوي؟ سفر وتغرب وروحة وجاية بهالعالم. لك بتتذكري لما كنا نلعب بهالصالون، لما ننزل على الدرج قدام البناية؟ لك بالحارات ايش كنا نلعب باريس ودحان. لك يا الله اسال الله هذيك الايام. والله اشتقت لكم. وانا كمان. بتذكر كمان لما كانت الدنيا صيفية؟ ايه والله. كنت تشوبي. انا بشوب كثير، بتعرفني. جبت لك مروحة من المانيا. يا الله شو حلوة، بتاخذ العقل. لا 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 ليك الهوا تبعك. وينه ابنك طول؟ تقبرني ما بكون غير اجا. ها ليكو ابن الحلال عن ذكرى بيبان، ان شاء الله بيقبرني. اهلين وسهلين، تقبرني. تعال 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 شوف خالك، تعال تعال. معقولة؟ خالو خالو خالو، تعي تعي شوفي لي خالو. لحظة لحظة أنا بجي خالو، لحظة. حبيبي. شوفي هذول راسك عليهم، هذا مناح ولا مو مناح؟ خالو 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 حبيبي. ايه خالو خالو خالو. سيد لك خالو، سيد لك. ما معقول. اهلين خالو، اهلين. وأويان. شلونك؟ شلون اخبارك؟ قلي لشوف شو اخبارك؟ بتعرف لؤي يا حبيبي، لما انا طلعت من البلد كنت هالقدك هالقدك زغبان. جد خالو؟ طيب قوم نقعد هون بالغرفة، في عندنا مروحة. قوم قوم. يلا. لك امي انا مو وصيتك على غلط، ليش ما جبته؟ الكيك مزبوط امي؟ ايه مزبوط، ليش ما جبته؟ لك يا امي وانا ما جبته، بس هو هذا تبع السوبر ماركت الثقيل قال انه الفرن ما نزل له كيك تازه. ولك امي مو مشاني انا، مشان خالك لانه هو بحبه. خلاص. عن جد خالو انت بتحبه؟ خلاص خلاص يا اختي خلاص، ما ضروري ينزل على الفرن، لا ما بحبه. لا اوعى خالي اوعك، انا مستعد اروح لاخر الدنيا كرمال اجيب لك الشيء اللي انت بتحبه، خالي انت. لك يا خالو والله ما جاي لحتى لا اكل ولا اشرب، انا ماني جاي اجربكم، انا مشتاق لكم. لا خلاص خالك ما بده كيك، ما بده كيك يعني. ماشي شرف خالو. لا ولا لا خالو، انا عم فكر فوت على المطبخ اعمل شي شغله نشربها انا وياك سوا. شو جاي على بالك تشرب؟ ما بتفرق. ايه بأمرك بأمرك، خلص ما بتفرق. فوت اخي فوت. ايه لحظة خالو، في عنا عصير وقهوة ونسكافيه وكولا، انت شو بتحب؟ ما بتفرق. لا ما بيصير، لازم تحدد. ما بتفرق لك ابني، ما بتفرق. ايه بس لازم يقول لي شو بدك خالو. ايه شو بتحب تقبرني؟ كولا. طيب على عيني وراسي، بدك اياها تفاح ولا برتقان ولا ساده؟ ايه تقبرني انت بتحبها ساده ما؟ ما بتفرق. ما بتفرق لك ابني. ولك يا امي ما بيصير، ما بيصير، شو الحكي هذا؟ انا عم دلل خالي، عم باخذ رايه، شو جا على بالك خالو؟ شو جا على بالك تقبرني؟ سادة. لك سادة، لك ابني سادة. إيه، مو على سادة. عيني. فوت اخي فوت، فوت تقبرني، فوت خلص ولا يهمك. يا عيوني انت يا ميت اهلا وسهلا فيك، وهي الضوء كمان لعيونك. لك اهلا وسهلا، نورت وشرفت تقبر. خالو نسيت خبرك شغله، انه هذا السائل تبع السوبر ماركت اللي ما باع لي الجاتو لانه ما جايب كانت جاتو من الفرن تازه، قال لي انه ما عنده ساده، اذا جاي على بالك روح عند غير سوبر ماركت ونجيب لك كولا ساده، او اذا بدك تشرب عصير. لا ما في ضرورة تنزل مشان الكولا، بشرب عصير. يبو على عيني. خالي بالنسبة للعصير انت شو بتحب تشرب، اي نوع؟ ما بتفرق خالي. لا بسلامة خيرك، كل شيء موجود عنا، عنا برتقان وليمون ومانجا، انت شو بتحب؟ مانجا مانجا مانجا. ايه ايه مو على عيني. خالو شو رايك تشرب عصير برتقان بدل المانجا؟ لانه هو اطيب بكثير، حتى ماما بتحبه اكثر. شو عليه؟ مثل ما بدك. حط لك معه ثلج؟ ايه حط لي شوية ثلج، لانه مو بس الدنيا شوب، بلش ضغطي وحرارتي يرتفعوا. إيه مو على عيني، بعيد كثير. لك اختي شو بدك؟ كأنه استيعابه بطيء، ولا أنا غلطان؟ في شيء غريب بسلوكه. لك أخي أنت ليش هيك عم تحكي عن ابني؟ لك أخي يعني هو والله حب يحبك وعم يحتفل فيك وفرحان قد الدنيا فيك يعني. يا أختي سلوكه واستفساراته والأسئلة تبعه، يعني في أشياء مو لازمة، ضروري سلوكه يكون شوي هادي. جنني، ما معقول ما معقول. هو يعني خالي ثلج ما عنا، بتحب تشرب العصير سخن ولا أعمل لك شيء ثاني؟ لك خلاص خلاص لك ابني، خالك ما عاد بده عصير، عملنا فنجانين قهوة مشان اشربه أنا وخالك. شو رأيك أخي بفنجانين قهوة؟ ايه بنشرب قهوة، بركة بنصحصح. ابو على عيني، نروح سوي فنجانين قهوة على السريع. خالي بدك القهوة بهيل ولا بلا هيل؟ بهيل. مغلية ولا بلا مغلية؟ مغلية. سكر ولا بسادة؟ سادة. ايه على عيني وراسي. اختي. نعم. لما قالوا لي انه جوزك مات ما كنت بعرف السبب، بس لما عم اشوف ابنك هلا بعرف ليش جوزك انشلط هوا هوا على طول يا اخي. هوا هوا والاسعاف، الله لا يوفقك. الهي لك اخي اخي. خالي شو صار له؟ ولك شو صار معك؟ والله يا امي قاعد وعم بصفن وفكر انه اتصل على الاسعاف الخاص ولا الاسعاف الحكومي. لا لا خالو خالو حبيبي تمرني، فهمت عليك فهمت عليك، خلص ما تاكل هم، عندي عندي. الو اخي، شايف العتبة؟ انا شايف. انتبه منها، يبعث لي حمى ان شاء الله، يبعث لي حمى، كان ناقصني تاكل ضربه على راس. اخ ايدي ايدي ايدي. تعال قبرني، تعال. لا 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 لا، نفوت لجوا. خليني هون. طيب مثل ما بدك اخي، مثل ما بدك. جيبي لي شوية مي. ايه عمرك، يلا رح اجيب لك. خالي كنت بدي اسالك على شغله. لك اترك خالك على جنب واسالني لإلي شو بدك؟ يعني يا امي عم فكر بما انه خاله الحمد لله طلع بالسلامة من المستشفى، هو بيحب اهديه ورد ولا شوكولاتة؟ اخي شو رايك انا احجز لك باول طيارة على المانيا تروح على بلدك؟ انا والله قلبي ما عم يتحمل. يا ريت يا ريت. او محجوز لخالك على اول طيارة على المانيا. على العين. خالو بتحب احجز لك اياها درجه اولى ولا ثانية؟ يعني business class ولا economy؟ يا ابي الاسعاف الخاص ولا العام؟